أبو موفق يقول يا هاج ستوقد وصب دمعك من العينين ساخن حار ورد وجه الصباح الطلق ليل أسود والأرض مثل الصريم المحترق بالنار وردها مستوية مثل قاع اليد واطلق تعازي لها آهات كالإعصار. قصيدات بعنوان فراق الصديق كلمات الشاعر أبو موفق فيصل القحطاني ألقاها تعزية بعد وفاة المقبولة بإذن الله عبد العزيز محمد ضيف الله البلدوني. ضيوفنا الأخ علي فيصل الجلال والأخ عبد الكريم الأخ علي فضل الجلال والأخ عبد الكريم فضل الجلال الجميع من أهالي يريم عزلة خودان. يلحنها فائز بشمس عزفاء أبو خليل عبد فرحان وايقى حاز بيت مع تحيات تسجيلات الفائز تمام. اسمك إلهي بدعت القول والمقصد وبعد ذكرك إلهي ننظم الأشعار. أبو موفق يقول يا هاجس توقد وصب دمعك من العينين ساخن حار ورد وجه الصباح الطلق ليل سواد والأرض مثل الصريم المحترق بالنار وردها مستوية مثل قاع اليد واطلق تعازي لها هاتك الإعصار. وردها مستوية مثل قاع اليد واطلق تعازي لها آهاتك الإعصار. خلى الكواكب من الأوجاع تتنهد وكوكب الشمس يوقف بالسماء محتار واصبر وصابر وحث الناس تتجلد رجال خودان وارث الكل بالأشعار واصبر وصابر وحث الناس تتجلد رجال خودان وارث الكل بالأشعار. واشتيك يا هاجس تبحث وتتأكد من موت عبد العزيز الشاجع المغوار. انظر يا هاجس عقلي فلا ينقاد كون الخبر فوق ما تستوعب الأفكار. روع فؤاديك أنه شلني وقعد وشفت جسمي هوى من حينها ونهار. روع فؤاديك عنه شلني وقعد وشفت جسمي هوى من حينها ونهار. خريت مغشي وصوت الموت يتردد صداه في ما سمعيك الرعد له تكرار وصرت منهار كالسكران في المشهد.
يطلق جهاز الخضر صفرة الإنذار. من بعد ذي كان بالإخلاق يتفرد وبالوفاء والتعامل يأسر الأنظار. القدر بو محمد دون ما حدد خطط لموته مثيل الخيل الغدر. نزل لها الموت في البيضة وقد حدد موته بحادث مروري في وسط عفار. كان الأجل في خيالها أمر مستبعد وليس له علم فيما تخفي الأقدار. وعايش الأمس ما يدري بشان الغد وبي أرض القدر يحفر لها المقدار. وبي أرض القدر يحفر لها المقبار. شاف المنية وما إن ذاقها شهاد وفارقت روحها الدنيا بدون أوزار. وعند ربه تبوى واتخذ مقعد في جنة الخلد بين السادة الأبرار. والدعوة فارق محمد نجلها الأوحاد فلذت فؤاده وغادر موطنه والدار. فلذت فؤاده وغادر موطنه والدار. ذي كان في أصعب الأيام يتنكد وصار عالوقت ذي حمله علينا جار. ذاق الأمرين من أجل الولد يسعد وكي يشوفه بفرحه تملي الأقطار. وعضى شموخ الوحيدة حب ما لها حد قرت عيونه وله في حبها أسرار. وعضى شموخ الوحيدة حب ما لها حد قرت عيونه وله في حبها أسرار. فارق عياله وهم في وضع لا يحسد وعماهم الموت ويتامهم وهم قصار. يخلوا القلب بالأحزان يتجدد وولدوا في الحنايا شحنة التيار. أكرر التعزية باسمي وباسم الحاد عد الحجارة وعد الرمل والأشجار. العظيم العذاب الدم يتعمد
الغدر للأخ ناصر رفيع القدر والمقدار شقيق عبد العزيز الحيمدي أوعد يروي قلوب اليتامى بالحنان نهار صح ان جرحه وحزنه كل يوم زياد على شقيقه ورزحه ساعة الأخطار لكان يأمن ويرضى لكان يأمن ويرضى لكن يأمن ويرضى ثم يتحمد بما قضى ربنا في حكمته واختار ويقبل العذر من فيصل بعيد المد يعاش مثل السجين المحتاج في النار وما قدر يحضر المعزى ويتواجد عقد حضوره ظروف الحرب بالإجبار ووضع في ظرف يتأجج ويتعقد فتنة لها يا عزيزي كل يوم أضوار وبالأخير أقصد الرحمن ذي يقصد فليس للخلق من دونه بدل ونصار يرحم فقيد الوطن من يوم يتوسد لا يوم نحشر ويدعينا لعقب الدار واختم قالي بذكرك بالوات والداد تغفر لي الذنب والزوالات يا غفار فليس غيرك إلهي معتقد يا عباد يا من بيدك مصير الأرض والأقدار